رطوبة شوي. لا ما في رطوبة كثير، حاسه انه في شوية برودة حلوة. اوه يا سلام، كثير حلو الجو. okay اليوم شو الفعاليات؟ هلا اليوم عندنا عشاء. okay عشاء الاحتفال للعرس. انا ما قلت ليش انا جاية. والله؟ yeah يعطيك العافية. حلو كثير. نسيت، جايين على عرس يومي، فيومي عملته انه على يومين، انه في العشاء الاحتفال وبعدين في العرس اللي هو بكره. فاليوم عندنا العشاء، فقلنا نستغل اليوم من النهار من اوله نروح نعمل فعاليات، بما انه اول مري اول مرة الي بايطاليا. ففقنا بكير وهلا طالعين نطلع بالموتور. عم دور على مطعم هون. انا وين هون؟ على السطح. وين بدك تلاقي؟ تعال افرجيكم وين عم يدور. حابب يبيع بيتزا مثلا هون فوق. انا عم فكر نروح على المدينة، على ال downtown. شو رايك؟ كمان في مكان. بتعرفي هدول القعدات، القعدات هيك اللي بيكونوا مثلا بالشارع هيك بسطه. ايه ايه فهمت. انا كمان، انا كمان اليوم عملت strawberry makeup، بس ما بعرف اذا مبين، بس حاطه كمان نمش. ما بعرف اذا زبط، بس هلا غيث عمل لي هيك، قال لي روحت لك نمشك. فكرت.